Donc انا اللي كنأكد عليه مرة اخرى هو ان موضوع المضاربات، السي، الارقام واللي تكلمتي عليه، الى والسي شي واحد قال في السؤال ديالو راكم كتعرفوهم، انا ما كنعرفهمش، ولا كيعرفهم شي واحد يوريهم لينا، لانهم ملي كنعرفوهم كتخاد في حقهم الاجراءات ديال المراقبة والصرامه والتتبع. لكن انت عندك واحد المنظومة كتشتغل بها سنوات، واش كتظن بان الاصلاح سوف يتم بين عشية وضحاها؟ هذه مسارات، هذه قوانين، هذه اجراءات ما خدامينش عليها. ولكن اليوم نتدخل بشكل عاجل لانه ما يقع في الاسعار اليوم ما عجبناش وما مطمئنينش وما فرحانينش به، بل على العكس. حنا بغينا نجيو عند المواطنين المغاربة ونتكلموا في هذا الشهر في البداية ديالو في واحد الجهود الروحانيات، لكن قمنا باجراءات، كثفنا من المراقبه، زدنا من الانتاج، وقفنا تصدير، وقفنا.